ما عندنا أكل. قاطي وين؟ انا قلنا الازرق ولا تعال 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 تعال. تعال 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 تعال. تعال. Go with anything. Bس. يا حاط طيور. هاي. لا هيطلع من دقل. اطلع من المدقة اطلع. حال اطلع دقر دوخني. هاي اطلع برا غادي. ضرب بيدك حتطلع. صفر لا؟ لا ضل ماسك تحت. عنده. اطلع من المدقة. اي واحد اطلع. اطلع برا اطلع بس اطلع برا من المدقة. هاي ولا جت عن المدقة الا عني. لا اضربها مثنى. اصبر هي روح. الشرموطة شد. جو كث جوعانة. جو كث كمان. من هو طلعت؟ جوعانة من مو؟ والله جوعانة معليش أحسن. صدق عشان البارحة. هاي. زين. أبو إسماعيل إيه اسمه لا تغلطوا. جد. شوف قوية. هاتي تحطيها. حطيتها. لا عدي مش حاطين عدي.
تتدرى. هذا مسبب التليفون هذا. جوعان وقت حرة. بس معلش ايش حصير لك؟ جوعان ودني مغرب. صح جوعانة مين تجوع؟ ما يسلمك طالع ما يسلمك طيور على الواطي ما يطيش. ايه طيور واطي كثير يعني. حطتها لو عالية تخلط. قاعد الجو غث يا زلمة. ارجعي. قاعد على الخش لا تجي. بس ده حق ما كانت حاطة دب حالي خلاص دب. قاعد حط راسي. هات الجوع. طعميها شبحها. لا شبح شو شبح مجنون شبح يا زلمة. تعال خلينا صورة نعمل تعال افتح لي نسمع الحلوقة ما ترتاح حرام حمام مسحها على الدكي كلها اكشن. تعال لا صفر يا ايش بك جوعان خلص مش حامل. تعال انا طلعت نفسي. هذا الماء ما فكش هذا من زعتوب الزق عمي. ارجعوا مين هذا؟ شوف جي لا وي خلاص تبعنا انت رافع ايدك تخاف منك تقلبها بيدك. يا عمي ابو خزانات روح الحمام يا عمي ايش بك؟ لا جوجر قاعد شافات باخذ خزان. تعال لا حطوا لها مدقتها واطي عشان فتحت التوم. هاي صار مقطع 9 دقائق عشان تصير ثقيل بعدين.